انا تبارك الله واحد الفضاء اللي هو زوين، يعني تيعطيك داك يعني الناس اللي كيفتقدوا البادية وكيفتقدوا العروبية. تجي هنا كتشوف يعني هادشي هذا راه كيلومترات قليله على مدينة الرباط، وكتقدر هنا تشوف مناظر اللي زوينه، تسمع الصوت ديال نهيق الحمار، كتشوف كتشم الريحة ديال الطياب على العواد، داكشي اللي كيفكرنا في التقاليد القديمة ديالنا، داكشي الطواجن مصايبين على الفاخر، يعني واحد الجو اللي هو زوين جدا و كيعطيك واحد الطاقة ايجابية. من الطواجن هما كيف تتشوفوا. الناس اللي عزيز عليهم سيكوك حتى هما ممكن يلقاو هنايا الناس اللي كيبيعوا اللبان، كاين الزبدة بلديه، اجواء طبيعية زوينة جدا. غير هو كيف كنقول دائما هذا الفضاء هذا اللي مخسره هو انه ناقص شوية من ناحية النظافة، يعني حبذا لو كان اهتمام شوية ديال النظافة من اجل يعني باش يكون يرقاو بهذا الفضاء هذا، وفي نفس الوقت يعاونوا هاد الناس اللي كيديروا هاد المشاريع المعاشيه، هما من السكان ديال الضواحي هنا واللي كيديروا هاد المشاريع المعاشيه، ولكن ما خصش انه على كيلومترات قليله بعيد على مدينة الرباط وتكون بنيه استقبال بهذا الشكل. يعني كان ممكن انه تدخل الجهات المسؤولة على الاقل في اطار المبادرة الوطنية للتنمية البشرية من اجل يعني الرقي بهاد الفضاءات هادو، وتساعد هاد الناس من اجل تطوير بنيات الاستقبال وهاد المطاعم الشعبية اللي دايرينها باش يكون هادشي زوين. السلام عليكم. تبارك الله خير. هاد الحواله هادو هما اللي تيوجدوا دابا من هنا للعيد الكبير واحد 3 شهور. دابا حنا في رجب، عندك شعبان رمضان، من وراه واحد 5 شهور و10 ايام تقريبا ان شاء الله. ها هما الخريفات يكونوا زوينين، تيعلفوا علف صحي، كاين غير الربيع. هادي العنصله، هادي شتي، هادي العشبه، هاد العشبه هادي سميتها العنصله. هادي كنا تنحفروا عليها فاش كنا صغار، وكنجبدوها وتنقسموها على جوج، وكدير شوية في يدك اللي قصيه بها كيبقى يحك. هادي سميتها العنصله، ولكن ما ديروهاش. هادشي كنا تنديروه نهار اللي ما كانش عندنا العقل شوية. كاين هنا اعشاب بزاف زوينين. شوف هذا وقيلا جاني بحال هذا بحال داك اللي تيديروه ديال الزينة، كنت المحابق. كيف المحابق تيديروه في les vases. لا البلوط ما بقاش. كاين شي مشكل دابا هنا ديال البلوط انه ما بقاش، يعني بحال الغابة كتاثر بداك الشيء ديال التلوث، وكتاثر بداك الشيء ديال الناس كيجيو هنا كيرميو الازبال بزاف. هذا هو المشكل، انه هنا تيقول لك في هذه الغابة هذه راه كاين الحلوف، راه فعلا كاين الحلوف، ولكن كاين الحلوف بشري. واش عباد الله، الناس بنادم كيجي مع وليداتو كيجلس كيدير طاجين ولا كيدير الشوايه ولا كيدير ما عرف شنو، ملي كيسالي كيخلي les couches ملاوحين بالوسخ ديالهم حاشاكم، تيخلي الزبل، تيخلي الميكات. حشومه هادشي. هذا السيمانة الجاية كيجي واحد اخر مع والديه باغي يشم الهواش، كيشم، كيولي يشم الخنز، يشم les couches، كيولي يشم جميع انواع الازبال. ممكن تخلي قشرة بنانه راه مقبولة لانها كتبقى مواد عضوية اللي غتحلل وغير ذلك، ولكن باش تخلي الوسخ حشومه. ما بقاتش غابه هذه ديال دير فيها pique-nique ولا تشم فيها الهواء، ما بقاتش غابه. راه واحد النهار صافي غيشوفوا الازبال ولات هنا بزاف، تا هما غيصيفطوا لك صحاب الجرافات وهادي يرجعوها هنا سكن اقتصادي ولا يرجعوها شي حاجة. ورا الغابات قلال في المغرب اصلا. راه كتلقى في مدينة كتلقى غابه ولا حديقه، راه خصكم تحافظوا عليها. حشومه هذا الشيء، والله انا كيضرني خاطري، والله الا كيضرني خاطري نشوف هذا الشيء. دابا هو حتى الغنم هنا تيرعى، يولي يلقى les couches، يولي يلقى الزبل، يولي يلقى الميكات ياكلهم. العيد الكبير بدا تقول عاوتاني لا راه اللحم خضار لينا. حشومه هادشي، كيضر في الخاطر. ومن هذا المنبر تناشد جميع المسؤولين عفوا جميع المواطنين باش يلتزموا بقواعد النظافة فاش يجيو يديروا بحال هاد النزهات هادي، وفاش يجيو للغابه. راه عمر السيد ما كذبش ملي قال الغابة نعمه، بحالها بحال الدار، بحال دارك هادي، ربما احسن من دارك. راه مازال في دارك راك تسمع الصداع وكتسمع الضجيج وكتسمع مول جافيل دايز والجيران وكل شيء. الجو ما كاينش الجو ديال الراحه. هنا راه جو ديال الراحه، ولكن خاص ولا بد اننا نحافظوا على هذه الغابة هذه. الله يخليكم الاخوان، حافظوا على الغابه، راه يجي واحد الوقت ما بقاو لقاو لا غابه لا والو. وتيغني الاخر داك ما شنو سميتو، ولد الحوات ولا هادشي، يقول لك مال الغابة مقلقه. وراه بالسيف ما تقلق، لايحين فيها الزبل اللي بايل فيها، اللي حاط فيها ما عرف شنو. راه حشومه. راه انا كون بلاصة الغابه، انا كون راه لبست جلابتي وزدت في حالي وما بقيتش غابه كاع، وراه مشيت بدلت الحرفه، نولي قهوة ولا نولي زبالة ولا.